عيد سعيد عليكم ومساء جديد يجمعنا في هذا اليوم المبارك، أولى أيام العيد السعيد، عيد الأضحى المبارك. العيد يرتبط أيضا بالغمر، يرتبط بالأغمار، يرتبط بالهلال، يرتبط بالنجاحات. العيد يرتبط بالفرح، ونحن اليوم في حضرة سيد الفرح نادي الهلال. نحن في ضيافة الشاب المعروف على مستوى كافة الأصعدة والمجتمعات، وليد محمد خير. ارتبط اسمه بالنجاحات، وارتبط اسمه بالمثابرة، وارتبط اسمه بكل جميل عرفه شعب الهلال وجمهور الهلال. أتينا لمكتبه اليوم حتى نتعرف عليه أكثر ولنستشرق معه هلال السودان والنجاحات ومدينة بورت سودان، وهو خير سفير لها في هذه الأمسية. وليد محمد خليفة، نحن سعيدين جدا في إصرار في هذا اليوم، يمكن أولى أيام العيد الأضحى المبارك، نكون في مكتبكم، نكون في ضيافتكم، نكون في مدينة بورت السودان تعيد على الأمة السودانية. مرحبا بك عمار، ومرحبا بمشاهدي قناة ومجلة الصدارة. ومن خلالكم بنقول للشعب السوداني كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله العام الجاي يكون سوداننا آمن ومستقر. وبرضو في المناسبة العيد الواحد بترحم على كل شهداء معركة الكرامة، كل الشهداء اللي قدموا أرواحهم الرخيصة من أجل الوطن، من أجل الاستقرار، من أجل السلام. يعني الشعب السوداني فقد عدد كبير جدا جدا من شبابه اللي هم قدموا أرواحهم عشان الناس تنام بالأمان. والحمد لله الناس بدت تشوف الحاجة دي في مدن كثيرة من السودان. الخرطوم آمنة ومستقرة، الخرطوم الناصر رجع عليها. في المناسبة دي يقول للناس برضو الحمد لله للسلامة. كل الطيور المهاجرة جات راجعة للبلد في الفترة القليلة الأيام اللي فاتت دي. نقول لهم كل سنة وانتم طيبين، ومرحب بك مرة أخرى، ومرحبا بكل مشاهدي. لك التحية، ونحن سعيدين جدا ونشكرك على هذا الاستضافة وهذه الكلمات العميقة والطيبة. بداية يمكن جمهور الهلال يعرف كثيرا وليد محمد خليفة، سواء كان في الخرطوم، سواء كان خارج السودان، سواء كان في مدينة بورت السودان. ولكن نحن نريد أن نبدأ هذا اللقاء بالبدايات. يمكن شكلت شخصية وليد ونجاحاته وتجاربه في العمل وتجاربه في الدراسة. نريد أن نتعرف عن ما هو خلف الكواليس في هذا اليوم. مرحبا بك مرة ثانية. أنا وليد محمد خليفة عبد الله، من الأصل من ولاية نهر النيل، محلية أبو حمد، منطقة اسمها حجر المك. يا سلام. نشأتها قريت الأساس بدايته في محلية أبو حمد. بعدك انتقلت الأسرة نسبة لظروف العمل لولاية البحر الأحمر، مدينة بورسوان. قريت الأساس والثانوي في بورسوان، مدرسة وسط المدينة، مدينة الثاني، مدرسة البحر الأحمر والثانوية. بعد ذاك انتقلت للخرطوم، قريت في جامعة الدراسة الإسلامية كلية التنمية البشرية. أنا طبعا هلالابي ده، طبعا أي زول في السودان ده هلالابي بالفطرة وبالميلاد وبالحاجة. لكن الارتباط الأول إنه أنا الكلية اللي أنا قريت فيها في جامعة الدراسة الإسلامية هي تفصيلة شارع صبا من صدر الهلال. درست جامعة البحر الأحمر كلية الاقتصاد والعلوم الإدارية، قسم المحاسبة. طلعت منها 2011. بعد ذاك تاني رجعنا الخرطوم في مسيرة عملية في مدير حركة وتشغيل في شركة بتاعت نقل من 2011 لحد العام 2017. اشتغلت مدير تنفيذي لمنظمة النيل للتنمية والخدمات. هي كانت منظمة جاءت نتيجة سيول وفيضانات كثيرة ضربت ولاية نهر النيل، وتداعى نفر كريم من أبناء الولاية إنه يغيثوا الأهل في نهر النيل. الفكرة كانت الأولى هي عمل نفير. كان الرئيس بتاع النفير كان الفريق أول شرطة محجوب حسن سعد، ومعه الفريق دكتور عمر النور، وعدد كبير من أبناء ورموز ولاية نهر النيل. بعد ذاك تلخصت من الفكرة بتاعت النفير دي إنه تكونت منظمة
اسمها منظمة النيل للتنمية والخدمات. أنا كنت المدير التنفيذي لها لسنتين، ودي برضو قدمتنا على مستوى الولاية. نعم. برضو ما قطعنا من الأهل في محل أبو حمد. أنا كنت برضو أمين مع المنظمة كلنا أبو حمد للتنمية والخدمات، يكون هي منظمة معروفة على مستوى محلية أبو حمد ورائدة العمل التطوعي في المحلية. بعد ذاك انتخبت في أبو حمد ممثل لقريتي في المجلس المكون المحلي اللي هو منبه إنه هو ناقش قضايا والمسؤولين المجتمعية لشركات التعدين والتفاصيل دي لحد ما قامت الحرب. حرب لما قامت أنا كنت خارج السودان، كان سافرنا نحضر مباراة الهلال برضه الهلال والأهلي المصري في القاهرة. وقامت الحرب أننا هناك جينا راجعين تاني لبورسودان، لأن احنا بين عارفة وتلقينا فيها مجددا في بورسودان. يمكن سيد وليد الحلقة كانت عن الهلال، لكن تحولت عن مجتمعات ومدن كبيرة يمكن استضافت وعلمت وقدمت الكثير يعني لشخصك الكريم مدينة أبو حمد. نشكر أهلها الكرام مدينة بورسودان، نشكرها حكومة وشعبا، نشكر أهلها الكرام. تحدث عن تواجدكم في مدينة بورسودان، يمكن جيتم 200 بورسودان والبلد يعني استضافت كل السودان يمكن. طيب بورسودان طبعا يعني احنا الأسرة الصغيرة جينا سنة 98، يعني أجدادنا جو بحكم إنه يعني الرباطات دي أكتر حاجة يشتغل في السكة حديد. أيوة. السكة حديد دي قسمتهم يعني في السودان كله، بتلقى موجودين هسي تمشي بابنوسة، بتلقى رباطات تمشي سنجد أي حتة خشاعة القطر بتلقى قاعدين فيها الرباطات. فهن ديل جو بورسودان بدري الأسرة الكبيرة، وفي باقي الأسرة في أبو حمد، ونحن جينا 98. تحدثنا واستمعنا إلى سرد شافي ووافي وكامل عن مسيرتك وبدايتك وعشقك نادي الهلال. النقلة اللي دخلتني أنا قريب دخلتني مجتمع الهلال برضو سببها أبو حمد. يا سلام. اللي هي كانت زيارة الهلال لأبو حمد في 2020 تقريبا، 2020 كاس السودان لعب دور الثمانية مع فريق الشرطة أبو حمد. أنا برضو بحيون وبحيي القائمين على إدارة نادي شرطة أبو حمد اللي هي في فترة وجيزة جدا جدا قدرت إنها خلقت اسم فريق قوي. المباراة دي بحكم إنه واحد من أولاد الهلال واحد من أولاد أبو حمد، فبرضو دي فرصة أنا أشكر أخواننا في الاتحاد المحلي لكرة القدم، أبو حمد برئاسة عبد الرحمن خالد وأركان حربه شاذلي محمود وبقية الشباب ديل، إنه كان أول من تواصلنا معهم أخواننا الهلال ده جاي أبو حمد وجاي لاعب كرة دوري الثمانية مع الشرطة دي في أبو حمد. فنحن ما دارين الهلال ده يدفع قرش في أبو حمد، برضو كتر خيرهم بارك الله فيهم عبر المحلية والاتحاد المحلي كانت تكفل بأي حاجة للهلال من وصوله إلى أبو حمد لحد عودته للخرطوم. إنه يا أخي الهلال ده شاملت الإقامة على الإعاشة على أي تفاصيل المدينة دي على المدينة. الحاجة دي برضو يعني إخواننا في نادي الهلال يعني قدروها، وكان كرمت في المباراة دي عكست الحاجة دي للناس اللي في الهلال. ما دخلت مجلس، لكن الحاجة دي خلت إنه أنت يا أخي عندك اسم، أنت معروف في مجتمع الهلال. الكلام ده خلال فترة التطبيق. فبعد ذلك جاء مجلس إدارة بعد الانتخابات، مجلس إدارة منتخب الموجود حاليا برئاسة باشمهندس شام الصواب، وأنا تعينت في قطاع المناشد في النادي. الكلام ده قبل الحرب، تعينت في قطاع المناشد، وبرضه صادف طوالي بعده طوالي أول أيام كان في بطولة
الأندية القومية لتنس الطاولة ونظم الاتحاد السوداني لكرة الطاولة كانت في ود مدني، وأنا مشيت رئيس لبعثة تيم الهلال وحققنا البطولة، والبطولة حققت نجاح. فبرضو دي خلت في ظهور في الإعلام الهلالي بحكم إنه مع فريق نشاط حيوي. طبعا الأخ وليد حقيقة يمكن كان لك طاقة جبارة وجهد كبير جدا، والتمسنا ذلك خلال فترتنا المتواجدين بينكم في مدينة بورتو السودان. كان الهلال ينتصر والهلال يبدع وأنت تبدع في مهام يمكن لا نعرفها ونتعرف عليها في هذه المساحة. والله يا أخي بورسان طبعا يعني أنت طالما زول متفق بأنه بيحب النادي وأنت جزء من المنظومة الإدارية في قطاع بتاع مناشط، ونحن قاعدين في بورسان. الهلال ده جانا في محلنا. جانا في محلنا كتر خير الإخوة في مجلس الإدارة وثقوا فينا وكلفونا بأنه نقيف على التفاصيل الموجودة في بورسعيد. طبعا النادي عنده إدارة بتاعت علاقات عامة، قامت حجزت فنادق، حاجات دي كلها منتهية، لكن في تفاصيل يومية كده، التمارين، مباريات، متابعة اليومية دي كلفونا بيها، والواحد ما شايف حاجة كبيرة كده زي إن الزول لما يجي يقول إنه والله هو خدم بها الهلال. دليل في حق شعبك. الهلال ده قدر ما أنت يكون في الميدان ده قاعد يقدم في أداء ويحقق في انتصارات. أنت الكورة دي مجرد منتهى تنسى إنك أنت تعبت وتعبك بيروح وفترك بيروح ودرستك بيروح. فرحة الجماهير وتقديم الجمهور والحاجة يعني الحمد لله يعني واجد التقدير من مجلس الإدارة. بقول يعني برضو اللعيبة، جهازنا الفني، طاقمنا الإداري اللي كان معهم، يعني أنا ما بقول يا أخي ده أكتر معسكر كان فيه انضباط وكان فيه، لأنه في معسكرات كثير أنا ما شفتها. ما شفتها، لكن يعني أنا والله الناس اللي كانوا على أمر الحاجة دي يعني الواحد بوجه لهم يعني شهادة بالمجهود اللي قاموا في مدينة بورسعيد. نعم الأخ وليد، نحن يمكن نتحدث في هذه المساحة واستمعنا إلى سرد كبير جدا عن فترة الهلال في مدينة بورتو السودان وسانحة طيبة نشكر فيها كل مجتمع الأزرق أو كل المجتمع الرياضي في المدينة. الهلال بالخارج يمكن عشت عدد من البطولات، عدد من النجاحات، عشت عدد من الانتصارات الهلالية. يمكن دي برضه شرف عظيم أنت كنت مع الهلال في بعض الدول. أتعرف على هذه المساحة. والله أول حاجة يعني أنا سعيد ومحظوظ. نعم. أنا ما سافرت مع الهلال في السنين اللي فاتت دي كلها، لكن يعني كنت محظوظ إنه أنا سافرت مع الهلال في السنة الأفريقية كلها قاعدة تتكلم عن الهلال. البداية كانت كرة الجاموس الجنوب السوداني في زنزبار. كورة طبعا كانت صعبة جدا جدا. الكورة الأولى انتهت 0-0 في جوبا. تحية برضو لأخواننا في جنوب السودان فريق الجاموس، يعني إدارة اجتهدت في الموسم اللي فات ده اجتهاد كبير جدا جدا. وأنا بقوله صادق إنه الجاموس ده لو كان مساره غير الهلال كان بقى حاجة في البطولة دي. إحنا مشينا لعبنا المباراة دي في زنزبار، الهلال غالب 1-0، لكن كانت كورة صعبة لحد الدقيقة 90. الناس قاعدة على أعصابها إنه في أي لحظة إنه الجاموس هيجيب جون التعادل ويتأهلوا. هي الفريق كان جاي من بطولة أفريقيا للمحليين، أفريقيا بتاعت الشان والكان، منتخبات برضه، ولعيبة كتير كانوا مشاركين في المنتخبات. أخذوا لهم فترة بسيطة مع الجهاز الفني وشاركوا في سيكافة طوالي، يعني ما إعداد طوالي، جو خشوا مباريات وبعد ذاك طوالي خشوا في البطولة الأفريقية. فكانت ملحمة كورة صعبة. وليد محمد، يمكن نخرج قليلا عن المألوف عن الهلال وعن هذه الحلقة. الشيء اللي لفت نظرك في رواندا شنو يعني خلال فترتك مع الهلال أو فترتك أو حتى يعني طيلة فترتهم الموجودة فيها في الدوري هنا؟ الحرب دي بقت دافع للناس دي إنه
الشعب الرواندي شعب مسامح، بلد ما فيها مشاكل وجوطة، وشعب هادي ورايق، بلد آمنة، بلد نظيفة، بلد متطورة جدا جدا. يعني انت بتشوف، انت بتكون الليلة أصول رواندي بيشجع ريون سبورت، الجيش بيشجع الجيش. الجيش لاعب مع الهلال، مشجع ريون ده بيجي لابس فنيلة ريون يشجع الهلال، تعصب وبيجوا متعصبين في انتماءاتهم. لكن الليلة نحن لو المريخ لاعب وانا مشيت اشجع الفريق الخصم في الملعب بنجلد. نعم ونفس الشيء لو جا الرخابي داير يجي يشجع فريق اجنبي لاعب مع الهلال نعم بندقه في الاستاد. كذلك شاهدنا هلال المريخ برضه في مروان، المريخ يعني الند التغليبي. الند التقليدي. هي وجوده وروحه هي من يعني وجود الهلال يعني. نعم. فما في مريخ، ما في هلال، ما في هلال، ما في مريخ. يعني واحدة من حلاوة الكورة السودانية إنه في ندية، في فريق قريب منك. نعم. قاعد يحاول ينافسك، وبالتالي ده بديك داعي في هذا العيد نهني من الرخاء أيضا بحلول العيد السعيد مع إخواننا وأبهاتنا تحية، وأهلنا من الرخاء موجودين، نقول لهم كل سنة طيبين. نعم. السيد وليد محمد خليفة، وأنت أحد أبناء الهلال، ماذا أنت قائل عن رئيس مجلس الإدارة قائد الأمة السيد هشام الصوبات؟ يعني شخصية استثنائية. نعم. مقارنة ما بالرؤساء اللي مروا على نادي الهلال، مقارنة برؤساء الأندية في السودان كله. لأنه الناس اتعودت على إنه يا أخي في السودان ده كان الهلال، كان المريخ، كان الأندية الثانية رئيس النادي هو الدافع في الفريق، هو المتحكم في القرار، هو المتحكم في المدرب منه، وهو المتحكم في النادي يدار كيف، وملم بكل تفاصيل النادي. يمكن النمط ده مستمر من 1930. النمط ده ثابت لحد 2007 لحد جه هشام. نعم. 2019 إنه يا أخي رئيس مدي أي زول في النادي مساحة إنه هو يقدم الشيء اللي بيقدر عليه. تحية لرئيس مجلس إدارة نادي الهلال هشام الصوبات، يمكن حمل هذا النادي بمعية مجلس الإدارة على أكتافه طوال عهده بهذا النادي. سان الشخصيات، هو واحد من الشباب اللي بيعرفهم كل أهل الهلال، قدم الكثير للهلال، ويمكن يعني تواجد مع الأزرق في حله وترحاله رغم هذه الظروف. الباشمهندس محمد إبراهيم العليكي، متابع لتفاصيل النادي، جاء قدم الصفوف، عنده رؤية، عنده مشروع طرحه إنه هو داير يرفع المستوى النادي تدريجيا في البطولات الأفريقية. عنده رؤية في إنه جودة اللعيبة، جودة يعني الأجهزة الفنية، استقرار الأجهزة الفنية، المحافظة على اللاعبين. يعني بدي يعني شفت 3 سنة لمدرب، 4 سنة لمحترف، إنه بعد 4 سنة هو راجيك أنت لسه يعني تعدي. عكس الشيء اللي كان إحنا في السنين اللي فاتت دي تلقى لاعب يسجل في الهلال بعد 3 شهور بتشطب مدرب. يعني الهلال بيلعب الموسم ب3 مدربين 4 مدربين، كان في استقرار. ما كان في استقرار. هو جاء أول حاجة كان حامل نتكلم عنها إنه لازم يكون في استقرار فني واستقرار إداري. نشكر عبرك ونمتدح جهوده وما قدمه الهلال في الفترات الماضية. وقبل الختام نتحدث عن فقداء الأزرق، فقداء هلال السودان قدموا الغالي والنفيس لأجل الوطن، وودعوا البلاد وودعوا الهلال، ويمكن تذكرهم شعب الهلال مدى الأزمان. والله مرة ثانية الواحد بيترحم على شهداء معركة الكرامة كلهم بدون فرز قدموا أرواحهم الرخيصة في سبيل الوطن. الهلال برضو قدم يعني قدم شهداء كثيرين جدا من أبناء الهلال في المدرجات. يمكن يكون على رأسهم هلال قدم يعني شهيد
اللواء صادق يوسف لواء مجلس إدارة، واستشهد في معتقلات الميليشيا. الهلال قدم أحمد علي بلول ربنا يرحمه، كان هو غاية التشجيع في المدرج من سنين كثيرة. الناس بتشوف أحمد علي بلول قاعد في المدرج. شباب كتار الناس بتعرفهم، هم مشوا لبسوا الكاكي بتاع الجيش ده ودافعوا عن الوطن. نعم. برضو شهيد فوز المرضي، برضو واحد من الناس اللي فقدهم الهلال في الحرب، وعدد كبير جدا من الهلال، الرحمة جميعا والمغفرة. ونحن ده كان ختام هذه الحلقة. نحن بنشكرك جدا هذه الاستضافة وهذا الترحاب في عيد الأضحى المبارك، وبنقول لك يعني نشكرك وبنديك كلمة أخيرة مجددا تهني فيها الشعب السوداني وتهني فيها الأسرة الكبيرة والصغيرة. أشكرك وأشكر منصة الصدارة لإتاحتها لنا الفرصة إنه الزول يظهر في العيد. نعم. ونقول مرة ثانية لكل متابعينا كل عام وأنتم بخير. لك التحية وليد محمد خليفة، نشكرك كثير على هذا الحديث الغيم وهذا الاستضافة وهذا اليوم الطيب، أول أيام عيد الأضحى المبارك، عاده الله علينا وعلى البلاد بالخير واليمن والبركات والاستقرار. حباب نهر النيل وهي تقدم لنا هؤلاء الشباب المتميزين في العمل الرياضي والاجتماعي والعمل العام، وحباب اللي بيجري في دمانا مدى الأيام، ولسه شباب من وسط السودان. عيد سعيد تنعاد على الوطن وعلى البلاد وعلى المدينة بالخير واليمن والأمان والاستقرار. دمتم في أمان الله وحفظه، إلى اللقاء. قناة SR الفضائية معك في كل مكان.